مكانكم خالي. تمن اصفر وكشمش وروبيان. تريدون تخلون شعرية، تخلون شوية تعجينة تسوون وتذبون وياهم. طيب انا عجبتني اليوم هيجي تمن اصفر وكشمش وروبيان. طبعا هذا الروبيان جامبو يسموه. مكانكم خالي. الله يخبل. خلوا ويا التمن شوية دارسين وبصرة وكركم، وخلوا كشمش، وتشوون الروبيان طبعا وياها زلاطة، تاكلون وياها خضرة. مكانكم خالي. الله، الحمد لله على النعمة والفضيلة، الحمد لله والشكر.